السلام عليكم، انا sécurité، تنخدم 12 ساعة في النهار، بزاف علينا. بغينا غير 8 السوايع ويزيدونا في ال salaire، راه تقهرنا. السلام عليكم، انا واحد ال sécurité من هاد البلاد، خدام نهار كامل واقف 12 ساعة في البرد وفي الشمس، وصافيه كنرجع للدار ما كنقدش حتى نشوف وليداتي. الراتب تبارك الله ما كافيش حتى للكريه والمصاريف. بغيت غير نقول للحكومة رحموا. نخليك سلام، انا ال sécurité 12 ساعة خدامه وال salaire 2000 درهم. طالب من الحكومة دير لنا الحل، راه تقهرنا، نوقف الليل والنهار وفي الاخر ما كافينش حتى المعيشه. سمعونا الله يرحم الوالدين. السلام عليكم، انا حارس خدام في بلاصة صعيبه، نهار كامل واقف. حنا خدامين 12 ساعة في اليوم وال salaire ما كيصيفط حتى باش نعيشوا مزيان. بغينا غير حقنا، نزيدوا لينا في الاجر شوية ونقصوا لينا في الوقت من 12. السلام عليكم، انا sécurité، تنخدم 12 ساعة في النهار، بزاف علينا. بغينا 8 سوايع بحال الناس ويزيدونا في ال salaire، راه تقهرنا، وتنطالبوا من الحكومة دير لينا حل، راه 20 سنة وهما غير الهضرة بلا.